شباب الحلوين، how are you؟ اليوم جيتكم فيديو جديد. اليوم جينا مطعم، وهذا المطعم Chinese. راح نجرب الاكل ال Chinese ي، واسم المطعم Twin Dragon Buffet. وهسه راح نروح وندخل، وبعدين اوريكم كل انواع الاكل ال Chinese ي هناك. جيتكم مرة لاخ، وهسه راح اوريكم الاكل. هنا لابسين mask، ما نقدر ننزعه، ممنوع الا من نقعد ناكل. وهذا الاكل كله، هذا هنا المشويات، ما ادري شنو هذا، انواع اكل. هاي كل الاكلات مالتهم. هسه بعد نجي هنا سبرينا، هو اكو ثلاث انواع اكل. اكو هذا همينه هنا Chinese shrimp broccoli، بس اكلهم كلش طيب. هذا نوعية باعوا كله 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 fish همينه. انا يعجبني بس shrimp طبعا. I love the shrimp. This is my favorite food. Shrimp. هذا السوشي، وريهم السوشي. هذا همينه كل انواع السوشي. هذا السوشيات. وهسه راح نوريهم ال fruit وما fruit و custard و jelly وما ادري شنو، وهاي كل انواع ال fruit وال custard، كل الانواع. وهسه راح اروح طبعا اسوي لي ماعون، وراح اوريكم شلون راح اكل ال shrimp الطيب. Okay، جيتكم بهذا وجبت الاكل مالي. شوفوا هذا shrimp مقلة، هاي النوعية ما اعرف شنو هذا، هيجي فد نوعية. Crawfish. Crawfish، هذا crawfish، شوفوا crawfish و shrimp. هذا السوشي، هذا الاكل انا المفضل عندي. وهذا شو يسموه؟ Mussels. هذا ال mussels، وهنا ال shrimp و mushroom وهذا. فانا اكثر شيء يعجبني هذا شخنبوق، هذا اول مرة شوفوا هذا good. Wow، هاي النودل مالتهم، نودل. كلش طيب. هذا مشروم، هذا المشروم. Try the sushi, try the sushi. Let me try this sushi. The sushi is good. خلينا نذوق هذه، نذوق هاي، ما اعرف شنو هي. Everything is here good. يعني تعالوا لهذا المطعم اكلوا فيه، يسوي خوش. What do you rate it? 1 out of 10. This is, I give him like 8. He's doing very good, but لازم تجون بوقت ال lunch or ال dinner حتى الاكل مالته يكون كله تازه و fresh. 3:30 and after. 3:30 and after. واشوفكم لان انا راح اضرب هواية اكل، فاشوفكم بعدين. Wait, wait, eat a shrimp, eat a shrimp. Oh, right here. This is a shrimp. شوفوا هذا ال shrimp همينه، بس هذا ما منظف. هذا يراد له شغل هواية تنظيف. ما راح تقدر. بعد لابس شوف، شوف الجفوف هاي بالجفوف، والله راح اكل هيجي. شوف وفوقته ما نقدر. How's the shrimp? The shrimp is very good. لأن هذا crispy. شوفوا شلون crispy shrimp، كلش طيب. وكل الاكل طيب، وان شاء الله اجيكم بفيديو جديد، لو مطعم لو بالبيت، عرفوني انا لو مطعم لو بيت، واكله جديدة وطيبه. احبكم هوايه، ونهاية الفيديو مالي ارجوكم like، share، subscribe the video. I love you all. اقطع.